أنا بحبك أنت وبس، ما بقدر أحب وحدة غبية ومجنونة مثل هي اللي اسمها سوناكشي، ما بحبها ولا بقدر إني أعيش معها كمان. تزوجتها بس مشان مصاريها، مشان تصير عندي أموال وثروة كبيرة، وكنت بدي يصير شخص مهم كتير لحتى نعيش حياة حلوة. ما رح أسمح لحدا بالدنيا إنه يفرقنا، حتى لو كانت سوناكشي أو حتى بريم. أنت ما بتعرفيني، مستعد إني أحرق الدنيا كلها إذا بيبعدوكي عني. عن جد عم تحكي؟ ايه. لهالدرجة بتحبني؟ ايه نانديني، طبعا أنا كتير بحبك. إلي عندك طلب، غمض عيونك وقلي شو الشي اللي عم تشوفه هلأ. شايفك وبس، انت وحدك، ما عم شوف غير صورتك بعيوني وبعقلي. انت موجودة بكل مكان. يلا افتح عيونك وقلي شو الشي اللي عم تشوفه هلأ.